تقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها الصلوات من جميع خيرات الحياة وعلى مراتبنا كل شيء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين اللهم فتش أمرهم اللهم نصر جمعهم اللهم دمر ديارهم اللهم خرب بنيانهم اللهم خالف بين كلمتهم اللهم خذهم أغرى للمقتدين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.